الله أكبر. إن لله وإن إليه راجعون. ما كنت لأحسب نفسي أبحث عن كلمات تليق بوداعك، وأي وداع. ما كنت لأتوقع أن نكون في ذات المكان الذي رسمنا فيه حلما بأبعاد لا تنتهي وبمسافات أزلية لن يختزلها سوى الموت. ما أعظم المصاب وما أعظم الرحلة التي بدأت في مهنة المتاعب في هذا المقر الذي حوصرت فيه ذات يوم. وكم حوصرنا واقتدت منه إلى البوليس السياسي، وكم اقتدنا نودع كل يوم أختا ورفيقة وزميلة، ونحن نعزي أنفسنا، نعزي كل الصحفيات والصحفيين الذين عرفوك شامخة وقوية تتنفسين هواء المهنة وتتعطرين بعطرها. نودعك اليوم ونعزي فيك أنفسنا، ونعزي فيك كل النساء وكل المناضلين. أيتها العزيزة والرفيقة، بالأمس وعند أول الليل غيبك الموت، تحديداً يوم عيد الأمهات، وكنت تصارعين الموت بشجاعة نادرة، ولك في هذه الدنيا أكثر من أمك الفاضلة الزهرة التي أشفقت عليها عناء الحزن والقهر فأخفيت عنها تفاصيل المرض. وهذه الصحافة كانت أيضاً أماً ثانية، رضعت حليبها وشرفها وحبها، وعشت لأجلها صابرة ومكابدة لمشاقها. يودعك اليوم زملائك وزميلاتك اللواتي خضن معارك لن تنتهي، واسمح لي أن أؤنث المذكرة في حضرتها قسما بأن معركتك هي معركتنا. فما عاش في تونس من لم يحب نساءها. يودعك اليوم الأحبة وعلى رؤوسهم نساء شامخات كنت لهن عنوان، عنوان معارك شريفة من أجل المساواة، وأنت التي رفضت العدالة من دونها. يودعك اليوم ديمقراطيات وديمقراطيون ومناضلات ومناضلون خبروك في ساحات الزمن العصيب، تذودين بلا تردد عن استقلالية النقابة وعن حرية الصحافة، وتسندين الجدار حين يعز السند. برحيلك تكون الأسرة الأعلامية قد فقدت صحفية فذة ومناضلة شرسة في الدفاع عن الحريات وعن المهنة وعن شرفها وعن النقابة وعن استقلاليتها. برحيلك تكون الأسرة الأعلامية قد فقدت أعز ما فقدت. تحملت مسؤولية رئاسة النقابة في أصعب الفترات، في فترة حساسة خاض خلالها الصحفيون ولأول مرة إضرابين عامين غير مسبوقين.
دفاعا عن صحافة شريفة، صحافة حرة تليق بشعب حر. تركت بسمة لن تمحي ولا تمحي في مسيرة الصحافة، كصحفية وكنقابية منذ أن كنت عضوا بالنقابة التي تم الانقلاب عليها في عهد الدكتاتورية. رحلت أيتها الصحفية المكافحة المناضلة، ولكنك تركت صورة مليئة بالحياة لامرأة عاشت وماتت من أجل مبادئها ومن أجل مهنتها. أراك اليوم وأرى طيفك الشامخ، وأراك تتنفسين، نعم أراك تتنفسين الحرية. وهل تموت الحرية التي ناضلت من أجلها كتونسية وطنية أصيلة؟ إن لله وإن إليه راجعون. الله أكبر.